المواجهة استمرت أكتر من سنة. الباتل ليج وصل للنهائي. ليه في مواجهة صعقة ضد في مواجهة ام او جي فندتة 9 في مواجهة في ذا ام سي. ومش بس كده، كل الهيب هوب هيدز اللي نفسك تشوفهم هيكونوا موجودين في ارض المعركة. كابتن وانت في باتل مش في تمرين، ده سري للغاية. في ريحة بقايا الجثث عفنت اتهتك ومهمة قرايا. انت من مأكولات الباتل، انا التحذير الاخير اللي اتقالك في السبع وصايا. رغبتي في الباتل كانت مرفوضة لاني مش عاوز اتسمى بسفاح الصبايا. اعزائي المشاهدين فكروني لما خلص الباتل ابقى امشي وانا ماسح خرايا. بانتو وشو؟ هو انت عمرك ما سألت اخوك هو انت ليش شبه صعقه كده؟ او حتى بيزو؟ طول ما التايم بيعد عليك تيك توك تيك توك انت في الواقع هتتهلهل. لسه ما فهمتش ان انا هنا؟ عشان غبي صغير ولسه بتسنن. البت الكبيرة عليك هتموت، سلم لاخوك وبلاش تأنن. كلهم شايفينك من بره الازاز، انت مش في الباتل زون، انت في اوضه العزل فهتتجنن. صوتك وسط الناس اللي نفخاك عالي، بس بتيجي قدامي في الباتل بتتمتم. انا صاحب الليج وانت صاحب الليج، اخرك كذا واحد تاني. عايزك تسمع وتركز انت وال 16 ان سي. النهائي مش هيبقى فينا بي ولا جي، مش هيصعد غير الاس والبي. انا والعياذ بالله من قولت انا مهندس الليركس بظبط الكلام على خدمة على الشعر بفتره ومتقله. انا اللي بصد وصد وامسي كله قدامه ورفع وانحنى. انا مش مو راب المشتري قصدك على المشتري تضحك ومن دمك شارب كل بدل بعدها مرحله. والحديد في ايده السنة، انا اللي حزم وسط البلد وضرب سنة اطراد السنة. كنتو حول بالكلم مدفع حول تحول، خلي بالك من على عيبه. الكلمة الارض معنا، الزلب اسحامي معدن، المسرح لعبة معنا، خلانا الجملة معنا، انت غير مفهومة معنا. مكسبك لمصري ما يدلش على انك جامد، صعب يكون ده مكياس صعب يكون ده معنا. بنسبح بدم بارد لا على انسي في يوم بكينا ولا على جايبيننا راب جايبيننا كلوب تهتم بدلعنا. كل اللي قرب مني مد حس رابي دلعنا. قتلوا ده من مجهود احفاد اسكندر، بس الكلب بيحب ياكل مع العظمه دي اللي بتتمدله. مش عاتب عليك اخوك رب فيه غريزه كرهك لاحفاد، قال خب طاري بدل ما يقولوا تنزي وتغفله. انت شهادتك مكتوب فيها بكالوريوس راب احفاد اسكندر، بس انت اللي طول عمرك ناكر للجميل. حقنك بيرمون مكنة كلام بيسو عشان الناس تشوف فيك الوحش اللي في الجيل. مسلم اداك سر خبطة البنش في الدماغ، عبقالك في قفة وقالك ما تتكسفش يا واد ومشيل. كان عندك نقص في اساسك، السد اداك حتة من الجدر الصومالي قالك ارفع راسك يا راجل. كنت بتتلجلج وانت بتراب، رحت اديتك شوية سبيكت من اللي شايله تحت لساني وكابسو. شفتك بتترعش لما عرفت انك حبيت المسلم، رحت اديتك برضه البادي لانجوج اللي انا لابسه. انت بتهزق فيك، انت بتهزق فيك لان كل حته في جسمك من احفاد اسكندر. الكيان اللي قتل اي رابر وفي الارض خافسه، فمع كل بار هتشتم فيه احفاد اسكندر الناس هتشاور عليك وتقول هو ده الشيعي اللي بيجلد في نفسه. في دايما بتحت رجلينا بندوسها، زي ما جبتها عدت تحسس وتبوسها. اوعى تنسى والشرموطه ماشيه تدي افلوسها. يا
فينا في كل قتل بنفس الاسلوب انت دينا الفرش الحب غير العجينه عندك نفس اكتر من عصاي بيسبول عندي نفس اطول من نخل السيوة عندك تريكس اقل من بذور المانجا عندي نفس اكتر من رمل السينا البنت الزوم برد رابك وارمي فيلم بجد نادي معرض على الفاترينا هما عارفين اني جامد عكسك جاي تمثل انك جامد صعب نقارن الموقع بالسيما بلعب الرمل الزوم بالزوم واختارك زوم صعب نقارن الدون ببنزينا صعب تقارن العمود باللي جابوا البنا على الكاب سيما الفرق المستوى بيني وبينك فاي ملوش نهايه فاي ملوش حدود النهارده عارف انك مش موجود الكبير كتبلك ما بذلتش مجهود تمركز على نفسك كنت فاكرك عبود وقوفك قدامي دي بدايه كتاب تاريخك في الراب افرح انت لسه مولود حلقاتك في رجالاتك وحرش في المدح في عيون الحسود وقف هتقولك ما تبتلش بيسو خد عبره من اللي قبلك كل اللي داخل قصاده مفقود فهيدق الام يقولولك اسمع كلام امك ابوك هيقولك احنا خايفين عليك وعايزين نربوك هتقف قدام حي جدك هتطلع جدا نهايتك التراب ياكلك الدود فهيدق الام يقولولك اسمع كلام ابوك حسن هيقولك عائلات الفي من نسل الجدود ما جابتش غير اسود انت هتكسب البدل بيسو قسم السهل ما تخافش منه مهما زاد وانا مش خالص لاني نشر ثانية قدامهم راكب في نعجة دكتور نفسي الفيل الازرق عندك النور لما يقطع محدش هيشوف بس انت مش هتسمع هتلاقي ودنك في بقي والدم مغرق الملاية عارف انك جاي واخد حذرك فمش هتكسب حتى لو كتبت تحضيرك مع عكس اعكاس المراية هطلع من البتل في الصمت كلهم فاقدين الذاكرة الا انت الوحيد اللي هتكون فاكر الجناية اخوك كتب لك البنش اللي يحميك على بطنه هقطع لك لسانه فهتنسى الوصف والكناية الكل بيميل حسب اتجاهي تيجي هتفضل تدق فيك وشم البونبوناية شفتك في وشي اتصدمت صعب تلاقي كتكوت يقع من ايدين حداية قالت لك خلي بالك من الاسد خلي بالك من الاسد بياكل الفرصة فمش هتنقذك الحباية اكتر حاجة بتموت السمك الكذب وانت هتموت عشان قلت انك هتكسب في النهاية مجرم ولكن محبوب هيعرفوا انك مدبوح عشان بفتح في العلن وبسد في الخبايا بعد نكستك هتعيط وتقول لانا اعيش في جلباب اخي فهتعزل وتسكن جوه حبك للعباية هو ده الفرار الحافي انا مش حماده هلال وانت شيبة مش هيلعب معاك زهر انت احمد سعد هتطلع من هنا تقول مش باقي مني غير شوية لحم في كتافي بحط على الشباب مكانهم الانسس بزولها الفرق بيني وبينك نايس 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 الفرق بيني وبينك على الزهر تاني انا الدغل اللي فان ومحدش من الناس هيكذبني في الشغلة نقدر اكبر منك وانت عيل قد ابني قليل الادب فشخ فمش صعب عيل قد ابني يا قد ابني بحط على الشباب مكانهم الانسس بزولها اللعب بالكلام بينا من زمان بزولها البنت تسوق دار وانت هتتوصف بالدلة كل الدنيا معايا بس مش هطلع بالدلة لسه الحامي بيذبح خمس
ثقب كلمة رصاص خشب بيتثقب بعد البدل للقرعة يركبك فتفكر تنثقب لما الغيرة تاكل فيك وتولع صاحبي زي الحطب مفيش غير حفاد اسكندر هي اللي هتاخد اللقب انت تلميذ شاطر وفي كل حصص بنكتبك حضور ان الحصة جاية اسمك بالقايمة هيتشطب انا صاحبي بدل ده بكتب حفاظ مقالة فنزيت الحسوق البدل انت هتسقط عطارة الراب الحرب من قدامه من كتابه كما قال فرد اصغر واحد عند الله يبكي قال ومش عارف هنشد ومش فيلر امال مين جاي يعمل فيلر هنا قالت لك يا ولدي مهما كنت فارس اوعاك تقرب من مطاريد الجبل اللي حدانا ده انت لسه يا دوب بتاكل في فايش واحنا بنحبسه بمدفع الدانه لساك صغير على العور بتجيب مسدسك من بنجو احنا بنجيب البنادق من غانا وده اللي غصه واقفل الدسته فهقتلك عمدا شنطك على باب الباتل زون فتسمى بباب المندب شايفك واقف فاضي فين كفنك فاكر انك هتطلع سليم محدش هيساندك الخوف صاحبي اللي سافر وانت الخوف حبسك في خندق عندي اللي اي راجل بيفتخر بيه بس انت مش عندك فاكلت كل راجل فيكم وسبت كل الانوثه تاكلك حتى لو هربت مني بعيد معاهم دليل لباسك اللي كنت منه شدك المره دي مش هتقول انك كسبت الفايت لان هيردوا ويقولوا امال مين اللي ورا مخدك لسه زي ما انت باخر قبضتنا نزلتولك في دماغك بتاع باتل راب انك تفضل ترغي وفي الاخر تقفل البانش بشتيمة عشان الشتيمة بتضحك تاخد تراكات الخصم وتعمل بيها سنين او انك تفضل ترغي وفي الاخر تقفل البانش بترند منشور عشان هما يعرفوا والشتيمة انت بتموت فيها عشان حلوة الشتيمة مع كل لكمة برد تسمعها عايزك تقول احفاد بصوت عالي انت نص كمك واسع انت نص كمك واسع انت نص كمك واسع فضربت فيك غطس طلعت من غير خلجاتي ما انت في الباتل هتفضل الرقاصة وانا العازف في القنواتي انك تكسب باتل في الليج ده شيء بمزاجي لانك من ضمن ادواتي بكدر من فوق وانا متوج وباكل في عنباتي علمتك ازاي تعمل باتل وانت لسه فاشل فحمدك بفلكاتي لحد الان ما اعترفتش بيك قدام الناس فسميتك شمس عشان انا بقبض زناتي عم ده بصر في الاتيتيود وانت عقرود بتحب تتكبس كلهم خلعوا سابوك انت هنا لوحدك في الموقف متدبس وعشان نوافق بيك لازم تكون جوز ورق مختوم ومتدبس غصب عني هما اللي قالوا لي مالكش دعوه في الباتل كسروا واحنا هنجبس ولو علق بصوته واستكبر فيها رجعوا لنا بلبوس واحنا هنلبس الباتل زون بتحتفل باسبوع مولادها الجديد يلا كل يوم ويلف هنوزع ملبس الجرعة حلوة بس ياما جه قبلك كده كان كل واحد فيهم 10 امسيس في بعض وبرضه تهزوا قالك ده دب صوابعه في عين التخين فيهم ما تنزله الصغير يمكن يستفزوا ما هي اللعبة بتبقى صعبة بس على الكبير لكن الصغير بلاش نحبطوه انت الشخبطة منك بلوحك بيكاسو خسارتك مني بتديلك طاقة الصواعق اللي دخلت في جسمك تحولك لكائن البيكاتشو كل بانش بياخده في بقه صحي وآمن زي الفوار الطبي فبيجيب كل اللي عنده كان نفسي اطلقك راجل بس اخوك بيقول لي براحه على الواد بلاش كده يا عبدو عظمه الباتل بقت على قدي بالظبط فما فيش مساحه اننا نتقاسمه كده انا حاسس انكم بتخدعوني مين ده مش الباتل رابر اللي كنت رسمه انت من عيله عم بخل على تيه فحسبت كل اللي قاعدين عشان يقفوا عليك ويعزوا انتوا هتاكلوا كل السكاكين اللي جايه جاي الباتل دي حساس وبتتشنك وبتكسر في ايدك الحجاج فرقتني السلامه وبكل نظام بتقول انت الكلام ده ايه؟ ازاي؟ قفشات الافلام اللي بتستخدمها صدقني النهارده مع الناس مش هتجيب كل الامسيس بس بتحضيري خمسه عليا من حسك كل اللي يقول لي فارس جامد وهيكسبك اقول له واو قلب الاحسن قفشات الافلام اللي بتستخدمها صدقني النهارده مع الناس مش هتجيب بالصوت كتكوت هيقولوا لك والله تحضيرك سم يا غريب في كل عرب هيمدوا لك استفاره في الاماره هم عادل الامام انت لطفي لبيب الحقيقه اكتر من نفسي يا كنز في امراه في تل ابيب مش هتكسب لو قلبت ريكو دعت الناس وقلت معايا انا بيب كل اللي بيقف قدام ريكو مدير ريكو احمد حلمي عيط ويقول معايا ده بديل انا احمد بكي الدبار وفارس رفيقه انت هتلعب الدور احنا من نبيل عبيد
جد شايف اخوك من بره الكادر صوته بدري جاله القلب محمد ماشي يخبط دماغه ويقول هتقتله يا ابن الكلب. بقول لك بعد كل ماتش يخبط دماغه ويقول هتقتله يا ابن الكلب. ولو على قفله في الاستاد ده مش هتلاقي احسن منك. بقيت عيله انا قديمه انا عملتها عايز انصحك ببرود عشان عارف انها زي السكينه السلمه. ولو المكسب بلا افلام بيسو محمد الصبكي ولو المكسب بلا افلام بيسو 100 سنه سلمه. وبمناسبه منع الشتيمه في الباتل بقول لك صدقني مهما يمنعوا الشتيمه في الباتل مش هياكل معايا. مش هقطع عشتمه قله الادب في دمي وبتجري جوايا. التشبيهات اللي جايه هي مجرد وسيله هتوصل الناس للغايه. صاحبتك دايما تجرفك وتجيلي تحس ان عندي كيمو كونو ولا عندك السمايه. على حسب شكله ولونه بتتغيرني زي الحربايه. لو لقيته قلم رصاص وسنه متقطع حبه هتقلبني برايه. لو لقيته سيخ كفته بتدينه معبي لحمه هتقلبني شوايه. لو لقيته شوف نفسه حبه بتقلب له مرايه. هل مسلم صاحبته جي تي ايه متاحه نمبر واحد وصاحبة مسلم متاحه نمبر في الفار فلور. لو فكرت شويه هتكتشف ان هي بابجي وكله بيلعب جوه الا هو دايما بره الزون. قالك الشاب البنت جاي النهارده يستحضر لك ريفاتس في العالم السفلي. قلت المسلم انت حسبتك تتفتح بس تتفتح بس انت الظرف وانت حسبتك تتفتح بس انت الجندوفلي. ريفاتس مني ده ما تلاقيلوش دواء. الانسيس فراخ بتثبت كاف انت اخوك خرفان بتثبته ماء. انا حبيت العالم بطل زي اليما بيسو حوثي بيسو بشار الاسد فقط الانسانه ما ازدهاشتي. مفيش احترام لقانون الدولار. ولو الفتل السفاره بيسو محمد سلمان وفارس تبقى جمال قشاشدي. ده اللي حضرته وهضطر بقى اعمل فري ستايل يعني اثباتا للقدرات. يقول لك